عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلين أحبابي، اليوم راح نعمل لكم تحلية flan caramel مذاقها ولا أروع، مكوناتها في متناول الجميع. هنا عندنا نكهة flan caramel، هنا عندنا علبة flan caramel، عندنا هنا 2 ملاعق من النشا، عندي هنا 3 ملاعق كراميل. هذه كراميل من بعد نحطوها في les bols تاعنا تاع التحلية. هنا عندي الحليب، عندي لتر إلا ربع حليب. نحطو المكونات كامل هنا. هنا عندي علبة من نكهة flan caramel، هنا الكراميل، هذه علبة تاع flan caramel، المكونات هذه كامل نعملوها، نخلطوها بالخلاط الكهربائي. نروح نخلطها بالبرا تاعي، نحطها تحت النار حتى تخثر لنا ونرجع لكم. وجدنا ال flan تاعنا الكراميل، راني كملت نحيته من النار. دركا عملت الكراميل هنا les bols تاعنا كامل، نعملوهم كامل. حتى نكملو كامل، نخليوه يجمد ونزيد نحط له كراميل. وصلنا للمسات الأخيرة تاع التحلية تاعنا. طريقة تحضير سهلة، مكونات في متناول الجميع، تجينا بكمية وفيرة. نتمنى تجربوها وتنال إعجابكم، ذوقها ولا أروع. هنا عملت كي تجمد، مازال ما جمدتش هنا مليح، عملت بالكراميل هكا عشوائي برك، تزيين عشوائي. ها كيفاه تجي. وجينا ثاني لتحت، ها كراميل جينا روعة. نتمنى يا ربي تجربوها وتنال إعجابكم. اعملوا لي إعجاب للفيديو واشتراك للقناة. سلام عليكم.